السلام عليكم أصدقائي الطلبة. نكمل إن شاء الله لي فيديو ديالنا الكور ديال الدروا دي زافير. وصلنا لو بروتي. شنو هو لو بروتي؟ هاد لو بروتي مني ما كنتخلصوش كيخصنا نديروه باش نقدروا نضمنوا الحقوق ديالنا ديال المتابعة القانونية. À défaut de paiement, مني ما كنتخلصوش le porteur doit faire dresser بروتي. هذاك الحامل ديال الشيك اللي ما تخلصش خصو يصاوب هاد البروتي pour pouvoir exercer son recours combien باش يقدر يتمكن يدير المتابعة ديالو. Le protêt doit être fait avant l'expiration du délai de présentation. هاد البروتي خصك تصاوبو قبل ما يسالي هداك الأجل ديال التقديم اللي هو 20 يوم بالنسبة للشيك اللي هما إيميز أو ماروك، و 60 يوم بالنسبة للشيك اللي هما إيميز à l'étranger. Et si celle-ci arrive le dernier jour du délai, il peut être établi le premier jour ouvrable suivant. وإلا مثلا مشيتي دير هاد البريزونطاسيون دارت حتى لآخر يوم من هاد لي جور ديال الديلي دو بريزونطاسيون، البروتي خصك تصاوبو في هداك اليوم الموالي واللي كيكون يوم عمل. Les avis. Le porteur a ensuite un délai de 8 jours ouvrables qui suit le jour du protêt pour donner avis du défaut de paiement à son endosseur et au tireur. هذاك الحامل ديال داك الشيك كتكون عنده واحد الأجل ديال 8 أيام اللي هي ديال الأيام عمل كيسوي لو جور دو بروتي 8 أيام من بعد هذاك النهار فاش صاوب لو بروتي باش يعطي ان افي دو ديفو دو بايمون لما غيعطيه لهذاك لوندوسور اللي عطاه الشيك و للتيرور، وفي حالة الا ما كانش لوندوسور كيعطي هاد لافي لو تيرور. اون كا دو كلوز دو روتور سون بروتي، الا كانت هاد لا كلوز روتور سون بروتي كاينه في الشيك، سو ديلي كور دو جور دو لا بريزونطاسيون. هاد 8 ايام كتبدا الحساب ديالها من لو جور دو بريزونطاسيون، حيت ديك الساعة ما كنكونوش اوبليجي باش نديرو هاد البروتي. De son côté, le secrétariat greffe du tribunal est tenu de prévenir le tireur des motifs de refus de paiement par lettre recommandée dans les 4 jours du protêt. هاد كتابة الضبط ديال المحكمة كتكون ملزمة باش تعلم لو تيرور ديال هادوك الأسباب ديال رفض الأداء عن طريق واحد الرسالة اللي هي بروتي à condition بشرط ديال التكست كما كيقول النص القانوني que le chèque contienne le nom et l'adresse du tireur. بشرط الشيك تكون فيه السمية والأدريسة ديال التيرور. إلا ما كانتش راه ما غنقدروش نصيفطو ليه lettre recommandée bien sûr. Chaque endosseur doit aviser son endosseur dans les 4 jours ouvrables qui suivent la réception de l'avis en remontant jusqu'au tireur. أي endosseur خصو يعلم هذاك l'endosseur ديالو في أجل ديال 4 أيام من بعد الريسبسيون ديال داك لافي اللي جاه هو من عند هذاك اللي قبل منه، وهذا الشيء يبقى غادي حتى نوصلو لو تيرور. لي زوندوسور هي مثلا واحد الشخص كيخلص واحد الشخص آخر بواحد الشيك فيه 100,000 درهم، هذاك الشخص الثاني اللي تخلص ماشي هو اللي كيمشي يصرف الشيك، حتى هو كيخلص به واحد اخر، يعني كيدير ليه لوندوسمون، وهذاك الشخص الاخر حتى هو كيدير ليه لوندوسمون، وكتبقى غادا بحال هكا حتى لهذاك البورتور اللي كيديه باش يتخلص فيه. هادو هما لي زوندوسور. يقدروا ما يكونوش، يقدر يكون واحد، يقدر يكونوا جوج على حسب. Les avis
peuvent être donnés sous n'importe quelle forme, notamment par lettre missive. هاد les avis نقدروا نديروهم بأي طريقة notamment هاد la lettre missive. Celui qui ne donne pas l'avis dans le délai n'encourt pas de déchéance. اللي ما عطاش هذاك لافي لوندوسور ديالو في الأجل المحدد ما كتسقطش عليه الحق ديالو ما كيسقطش mais devient responsable du préjudice causé par la négligence ولكن كيولي مسؤول على داك الأتعاب ولا على داك الخسران اللي كيكون تسبب فيه هو بالإهمال ديالو. ونتيجة لذلك paiement des dommages et intérêts كيخلص هادوك les dommages ou les intérêts إلا كانوا sans qu'il puisse dépasser le montant du chèque. وهاد les dommages et intérêts ما خصهمش يفوتو bien sûr le montant ديال chèque. Bien entendu, si la mention retour sans protêt figure sur le chèque, il est qu'un chèque, le porteur est dispensé de faire dresser protêt pour exercer ses recours. Il est qu'un هذيك في الشيك هذاك حامل ديال الشيك كيكون معفي بأنه يصاوب هذاك البروتي. Mais ceci ne le dispense pas de donner les avis nécessaires sous peine de se voir condamné à des dommages et intérêts. ما كيمنعوش ولكن واخا يكون هو روتور سون بروتي هادشي ما كيمنعش بانه خاصو يصاوب داك لي زافي ويعلم الاخرين لي زوندوسور و لو بورتور وإلا ما دارش هاد العمليه كيتحمل المسؤوليه ديالو فهادوك لي دوماج اللي كيكونوا كوزي اي لي زانتيري. لا سيزي كونسيرفاتوار الحجز التحفظي. toutefois on ne peut ne pas évoquer cette importante innovation apportée par l'article 301 du code. ما نقدروش ننساو هادشي اللي جات به هاد المادة 301 qui a donné à la notification du proté اللي عطات لهداك notification يعني إرسال توصيل ولا إبلاغ ديال داك البروتي فات او تيرور اللي عطات لهداك التوصيل ولا داك الابلاغ ديال البروتي للتيرور لا فالور عطاتو القيمه ديال ان كوموندمون دو باي يعني امر بالاداء. c'est-à-dire que يعني par la notification du proté le tireur est invité à payer sous peine de faire l'objet d'une saisie. يعني لو تيرور مني كيتوصل بالبروتي راه بمثابة هذاك البروتي بمثابة commandement de payer. Le commandement de payer constitue le préambule d'une saisie. هذا الكوموندمون دو بايي كيكون هو البداية ولا الخطوة الأولى ديال الحجز التحفظي. En effet, après l'établissement du proté من بعد ما كنصاوبو هاد لو بروتي et sa notification au tireur par le greffe du tribunal par lettre recommandée وكيتم الإبلاغ ديال هذاك لو تيرور عن طريق كتابة الضبط ديال المحكمة عن طريق واحد الرسالة recommandée. Le porteur peut solliciter du président du tribunal de rendre une ordonnance sur requête l'autorisant à procéder à toute saisie conservatoire contre les signataires du chèque. من بعد ما كنديرو هاد النوتيفيكاسيون هاد الحامل ديال الشيك اللي ما تخلصش كيقدر يدير طلب لرئيس المحكمة باش يدير واحد الحجز تحفظي على الأملاك ديال هادوك الناس اللي سيناو في هداك الشيك. c'est-à-dire de mettre sous le contrôle de la justice tous leurs biens يعني الأملاك ديالهم كيوليو كلهم تحت مراقبة ديال العدالة quelle que soit leur nature كما كانوا meubles ou immeubles. Après l'expiration d'un délai de 30 jours qui suit la saisie conservatoire من بعد 30 يوم اللي كتبع
لديك الحجز التحفظي. Si le porteur n'est pas payé, il peut faire procéder à la vente des objets saisis. يقدر يمشي يبيع هذوك الأملاك اللي تم الحجز عليها باش يتخلص هو في الفلوس ديالو، وهذا اللي كنسميوه حنايا بالعربية ديالنا السيزي. كيديروا السيزي للأملاك ديالو كيتحفظوا عليها. Cependant, malgré le respect par le porteur de ses obligations de vigilance، واخا داك الحامل ديال الشيك كيكون احترم هذوك الواجبات ديالو، si il مشى s'il néglige d'exercer ses recours cambiaires avant l'expiration des délais de prescription، إلا نسى وما دارش هذوك المتابعات القضائية ديالو قبل ما يساليو المدة ديال التقادم، il peut être déchu de son droit، يقدر ما يبقاش يتمتع بهاد الحقوق اللي دوينا عليها قبل. شنو هما هاد لي ديلي دو بريسكريبسيون؟ هما اللي غادي نشوفهم ان شاء الله في الفيديو الجاي. كنتمنى تكونوا فهمتوا هاد الشيء اللي دويت لكم عليه، كنتمنى لكم ايضا التوفيق. الا ما فهمتوش شي حاجه كتبوا لي في لي كومونتير، ولا كتبوا لي في لاشين، ولا كتبوا لي في لاباج فيسبوك ايكو ستودنت، غادي نجاوبكم في اقرب وقت. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.